مرحبا بكم في موقع الشامل مع الجزء الأول من درس الاتصال والنهايات. نبدأ بتذكير تمرين 1. احسب ليميت عند ناقص لا نهاية ديال إكس أس 2 زائد إكس ناقص 1 في جذر مربع 1 ناقص إكس على إكس زائد جذر مربع إكس أس 2 زائد 1. ليميت عند ناقص لا نهاية دو إكس أس 2 زائد إكس ناقص 1 في جذر مربع 1 ناقص إكس على إكس زائد جذر مربع إكس أس 2 زائد 1 تساوي ليميت عند ناقص لا نهاية لإكس أس 2 زائد إكس ناقص 1 في جذر مربع إكس أس 2 في 1 على إكس أس 2 ناقص 1 على إكس على إكس زائد جذر مربع إكس أس 2 زائد 1 في إكس ناقص جذر مربع إكس أس 2 زائد 1 على إكس ناقص جذر مربع إكس أس 2 زائد 1، أي أننا قمنا بالضرب في المرافق. تساوي ليميت عند ناقص لا نهاية لناقص إكس أس 2 ناقص إكس أس 2 في 1 ناقص 1 على إكس في جذر مربع 1 على إكس أس 2 ناقص 1 على إكس في إكس ناقص جذر مربع إكس أس 2 زائد 1 تساوي ليميت عند ناقص لا نهاية لناقص إكس أس 2 في 1 ناقص في 1 ناقص 1 على إكس في جذر مربع 1 على إكس أس 2 ناقص 1 على إكس في إكس ناقص جذر مربع إكس أس 2 زائد 1 تساوي ليميت عند ناقص لا نهاية لناقص إكس أس 2 في 1 ناقص 1 على إكس على إكس في جذر مربع 1 على إكس أس 2 ناقص 1 على إكس في إكس ناقص جذر مربع إكس أس 2 زائد 1 تساوي زائد لا نهاية. تمرين 2. نعتبر الدالة f المعرفة كما يلي: f دو x تساوي جذر مربع 1 ناقص x ناقص كوسينوس x أس 2 على سينوس x بحيث x يخالف صفر، وصورة صفر بالدالة f تساوي صفر. ادرس اتصال f في صفر. ليميت f دو x عند صفر تساوي ليميت دو جذر مربع 1 ناقص كوسينوس 2 على سينوس x تساوي ليميت عند صفر لجذر مربع 1 ناقص كوس x على x أس 2 في 1 زائد كوس x في x أس 2 في 1 على سينوس x على x في x تساوي ليميت عند صفر للقيمة المطلقة ل x جذر مربع 1 ناقص كوس x على x أس 2 في 1 زائد كوس x في 1 على سينوس x في x في x على سينوس x على x في x تساوي ليميت عند زائد لا نهاية عند صفر على اليمين دو f دو x أو ليميت f دو x على يمين صفر تساوي جذر مربع 1 ناقص كوس x على x أس 2 في 1 زائد كوس x في 1 على سينوس x على x تساوي 1. لدينا ليميت f دو x على يمين صفر تساوي f دو صفر، إذن f متصلة على يمين صفر. ليميت على f دو x على يسار صفر تساوي ناقص جذر مربع 1 ناقص كوس x على x أس 2 في 1 زائد كوس x في 1 على سينوس x في على x تساوي ناقص 1. ليميت f لx على يسار صفر يخالف f دو x، إذن f غير متصلة على يسار صفر، وبالتالي f غير متصلة في صفر. طريقة أخرى: ليميت f دو x عند الصفر تساوي ليميت عند صفر دو جذر مربع 1 ناقص كوس x أس 2 على سينوس x تساوي ليميت سينوس x أس 2 على سينوس x تساوي ليميت للقيمة المطلقة لسينوس x على سينوس x على يسار أو على يمين الصفر عند أو ليميت f دو x على عند صفر على اليمين تساوي ليميت سينوس x على x على سينوس x تساوي 1. ليميت f دو x على يسار صفر تساوي ليميت ناقص سينوس x على سينوس x
تساوي ناقص 1. التمرين الثالث، نعتبر الدالة f بحيث f دو x تساوي 1 على كوس x أس 2 ناقص 2 طونجونت x على كوسينوس دو x. هل f تقبل تمديدا بالاتصال في p على 4؟ الجواب: ليميت f دو x عندما يؤول x إلى p على 4 تساوي ليميت 1 على كوس x أس 2 ناقص 2 طونجونت x على كوسينوس 2 x تساوي ليميت 1 على كوس x أس 2 ناقص 2 في سينوس x على كوس x الكل على كوسينوس 2 x تساوي ليميت عند p على 4 لواحد ناقص 2 سينوس x في كوس x على كوس x أس 2 الكل على كوسينوس 2 x تساوي ليميت 1 ناقص سينوس 2 x على كوس x على كوس x أو كاري في كوسينوس 2 x تساوي ليميت 1 على كوس x أس 2 في 1 ناقص سينوس 2 x على كوسينوس 2 x. ولدينا ليميت 1 على كوسينوس x أس 2 تساوي 2. لنحسب ليميت 1 ناقص سينوس 2 x على كوسينوس 2 x، نضع t تساوي x ناقص p على 4، يعني x تساوي t زائد p على 4. x يؤول إلى p على 4 يستلزم t يساوي 0 أو t يؤول إلى 0. إذن ليميت 1 ناقص سينوس 2 x على كوسينوس 2 x تساوي ليميت لواحد ناقص سينوس 2 t زائد p على 2 على كوسينوس 2 t زائد p على 2 عندما يؤول t إلى 0 تساوي ليميت 1 ناقص كوس 2 t على ناقص سينوس 2 t عندما يؤول t إلى 0 تساوي ليميت 1 ناقص كوس 2 t على 2 t أو كاري في 2 t أو كاري في ناقص 1 على سينوس 2 t على 2 t في 2 t تساوي ليميت 1 ناقص كوس 2 t على 2 t أو كاري في ناقص 1 على سينوس 2 t على 2 t في 2 t تساوي 1 على 2 في ناقص 1 في 0 تساوي 0 في تساوي 0. من 1 و 2 لدينا ليميت f دو x عند p على 4 تساوي 0. إذن f تقبل تمديدا g بالاتصال في 0 معرف بما يلي: g ل x تساوي f دو x بحيث x تخالف 0 و g ل p على 4 تساوي 0. التمرين الرابع، نعتبر الدالة f دو x تساوي x في سينوس 2 على x بحيث x يخالف 0 و f للصفر تساوي 0. أدرس اتصال f في 0. أحسب ليميت f دو x عند زائد لا نهاية. الجواب: الاتصال في 0. ليميت f دو x عند 0 تساوي ليميت x في سينوس 2 على x عندما يؤول x إلى 0. لدينا مهما يكون x يخالف 0 فإن سينوس 2 على x أكبر من أو يساوي ناقص 0 ناقص 1 وأصغر من أو يساوي 1. إذا كان x أكبر قطعا من 0 لدينا سينوس في أو x في سينوس 2 على x أكبر من أو يساوي ناقص x وأصغر من أو يساوي x، يعني f دو x أكبر من أو يساوي ناقص x وأصغر من أو يساوي x. ولدينا ليميت x عند 0 على اليمين تساوي ليميت ناقص x تساوي 0. إذن ليميت f دو x عند 0 على اليمين تساوي 0. إذا كان x أصغر قطعا من 0 فإن x في سينوس 2 على x أكبر من أو يساوي x وأصغر من أو يساوي ناقص x،
يعني f دو x أكبر من أو يساوي x وأصغر من أو يساوي ناقص x. ولدينا ليميت x على يسار صفر تساوي ليميت ناقص x على يسار صفر تساوي صفر. إذن ليميت f دو x على يسار صفر تساوي صفر. لدينا ليميت f دو x تساوي أو ليميت f دو x على يسار صفر تساوي ليميت f دو x على يمين صفر تساوي f لصفر. إذن f متصلة في صفر. ثانيا حساب ليميت f دو x على أو عند زائد لا نهاية. ليميت f دو x عندما يؤول x إلى زائد لا نهاية تساوي ليميت x في سينوس 2 على x. نضع t تساوي 2 على x. إذن عندما تؤول x إلى زائد لا نهاية t يؤول إلى صفر. ليميت x في سينوس 2 على x عند زائد لا نهاية تساوي ليميت 2 على t في سينوس t عندما يؤول t إلى الصفر تساوي ليميت 2 في سينوس t على t عندما يؤول t إلى الصفر تساوي 2.